بفضل ضغوطاتنا انسمح لنا بشكل مؤقت إن نعبر للجانب الآخر. يلا تعال. لما بلش جبريل يحكي أول كلماته كانت لحظة سحرية. شو هذا؟ وين؟ ابعدوا. ابعد. وين رحت انت؟ جلال. جدار؟ مطاط؟ تعال هاي المطاط هين. تكون لك مطاطين. ابعد ابعد. الرنج الرنج الرنج. خفي خفي. شو شو؟ جيش. جيش يابا؟ شو ساووا؟ بيل. يا بيل. اشرد اشرد. اشرد اشرد.